بسم الله الرحمن الرحيم. مكتبة الصوت الإسلامي على الشبكة العنكبوتية تقدم يتساقط الشباب. ما تدري أنك من الشباب صالح؟ كيف نربي أنفسنا؟ كيف نستخدم هذه الأجهزة؟ كيف نطورها ونؤسلمها تكون أجهزة تنفع الإسلام وتنفع المسلمين؟ وانطلقت محادثات مع فتيات من مشارق الأرض ومن مغاربها حتى وصل الحال إلى تعري والعياذ بالله. فأصبحت لا أصلي في المسجد شيئا فشيئا حتى تركت الصلاة. أقسم بالله يا إخوان، بعد أن كان وجهه يشق بالنور رأيته حليقا أسود الوجه تنبعث رائحة الدخان الكريهة من ثيابه ومن فمه ومن كل شيء فيه. اصفرت أسنانه واسودت واصفر شعره وأصبح منظره كريها والعياذ بالله. والله إني بكيت في داخلي وأنا أرى ذلك المنظر. بعد النور ذلك السواد، وبعد الهداية تلك الغواية. قلت يا فاز أدرك نفسك، أخرج هذا من دارك وارجع اقرأ القرآن. أسألك بالله، هل كانت تلك الشاشات والقنوات والإنترنت تستحق هذا؟ لموضع صوت أحدكم في الجنة خير من الدنيا وما فيها. ليتها يوم أن بدأ التغيير راجعت الحسابات، بدأت الكتابات بينه وبينها يوما بعد يوم، ثم إلى مكالمات يومية أخذ وعطاء وأشعار وكلمات. وصل بها الحال إلى أنها خرجت معه، نصح بل حذرها أنه سيبلغ أهلها، لكنها طمس على قلبها والعياذ بالله. حافظة لكتاب الله ومعلمة للدين، فلا تعرف من الالتزام إلا اسمه، ولا تعرف من القرآن الذي حفظته إلا رسمه. فيا بابي عن هذا ببخت معجل كأنك لا تدري فلا سوف تعلم. إن كنت لا تدري فتلك مصيبة، وإن كنت تدري فالمصيبة أعظم. مكتبة الصوت الإسلامي على الشبكة العنكبوتية تقدم لكم هذه المادة، والتي هي بعنوان شيطان لفضيلة الشيخ خالد الراشد. المنتديات هذه خطر عظيم، حيث يختلط الحابل بالنابل، رجال ونساء. هذه تكتب لفلان وفلان يكتب لها. وش الفرق بين لو أنها كلمته؟ الآن اختلفت الوسيلة فقط، اختلفت وسيلة الاتصال بين الرجل والمرأة. بدل الكلام أصبحت بالكتابة. وفي الكتابة بعض الأحيان تستطيع أن تقول ما لا تستطيع أن تقوله بالكلام. بالكتابة تستطيع أن تقول ما لا تستطيعه بالكلام. سبحان الله، تتحرج الفتاة أنها تتكلم لكنها ما تتحرج أن تكتب. والكتابة والله أشد خطرا من الكلام، لأن هذه هو الخطوة الأولى إلى الكلام. تقول بدل مع صاحبتها لتصحيح مسار الفتيات التي سقطنا في أوحال المنتديات. فإذا بأحد الذين يكتبون هناك أوتي كلمة وأوتي سحرا كان شاعرا، وكانت مهمته اصطياد الفتيات، بل كان يتخصص في الفتيات الصالحات، في الفتيات الصالحات. فسبحان الله، لما رأى ميول هذه الفتاة إلى صلاح بدأ بمكاتبتها وبدأ بمراسلتها، وبدأ الأخ بينه وبينها، بدأ يرسل لها من حلو العبارات ومن حلو الكلمات. يقول فما لبثت هذه الفتاة من تأثير هذه الكلمات بدأ يتغير حالها. ليتها يوم أن بدأ التغيير راجعت الحسابات. نمرض، لكن إذا عالجنا أمراضنا أولا بأول نشفى من المرض، لكن إذا استفحل المرض أصبح العلاج صعب. السرطان إذا يكتشف في أول مراحله
القضاء عليه سهل، لكن إذا تمكن من الجسد، إذا فسد القلب يا إخوان يصبح العلاج صعب، يصبح العلاج صعب. يقول بدأت الكتابات بينه وبينها يوما بعد يوم تزيد، ثم من الكتابات تحولت إلى مكالمات يومية، تحولت الكتابات إلى مكالمات يومية بالساعات، أخذ وعطاء وأشعار وكلمات، حتى انتكست الأساس. فلا تعرف من الالتزام إلا اسمه، فلا تعرف من الالتزام الذي كانت عليه إلا اسمه، ولا تعرف من القرآن الذي حفظته إلا رسمه. خسرت هذا كله. تقول صديقتي لم نتركها، وهذا مشكلة من مشاكل المنتكسين والمنتكسات، أن أصحابهم يحاولون إخراجهم. فترى الشباب يزورون المنتكس مرة ومرات، وترى الصادقات يزورن صاحبتهن مرة ومرات، لكن لا هذا يستجيب ولا تلك تسمع الكلام. تقول بدأنا نبين لها خطورة هذا الطريق التي تسير فيه، لكنها طمس على قلبها والعياذ بالله. وصل بها الحال إلى أنها خرجت قد خرجت معه، وبدأت تحدد مواعيد الخروج مرات ومرات. تقول صاحبتنا إلى هنا لم نستطع، أخبرنا أهلها بعد أن تشاورنا مع أحد المشايخ، خلاص غرقت. إن لم يتداركوها الآن سيصبح الوقت متأخرا. تقول فاستشرنا أحد المشايخ نصحها، لكنها لم تستجب، نصحها بل حذرها أنه سيبلغ أهلها، لكنها لم تبالي بالتحذير. تقول صاحبتنا قلت لا حول ولا قوة إلا بالله، حافظة لكتاب الله ومعلمة للدين. فماذا نستفيد من هذا الخبر؟ ماذا نستفيد من هذا الخبر؟ أولا لا تزكوا أنفسكم، لا تزكوا أنفسكم، هو أعلم بمن اتقى. فدائما نسأل الله الثبات. التكنولوجيا والتقنية الحديثة سلاح ذو حدين، التكنولوجيا والتقنية الحديثة سلاح ذو حدين. إن لم يستخدم الاستخدام الصحيح فسنقع في الهاوية، إن لم نستخدمه الاستخدام الصحيح فسنقع في الهاوية. لذلك من يستخدم هذه التكنولوجيا وهذه الحضارة المتقدمة لابد أن يراقب الله، لابد أن يكون على قدر من المراقبة والإحسان حتى يستطيع يحفظ نفسه ويحفظ الآخرين من الوقوع في مثل هذه الأوحال. كثير من الفتيات والشباب استهانوا في قضية المحادثات، كثير من الشباب والفتيات استهانوا في قضية المحادثات. قلت لك الأمر أخطر من المكالمات، فإنك تستطيع بالكتابة أن تقول ما لا تستطيع أن تقوله بالكلام. لا تراك ولا تراها، لا تراك ولا تراها. فهذه هي أول خطوات الشيطان. والله حذرنا وأنذر وقال لا تتبعوا خطوات السلامة. ما طلب أي باب يسبب لك تعب فأغلق هذا الباب. الدين غالي يا إخوان، الدين غالي. فلماذا نجعل في ديننا؟ ما ضرني أني لا أعرف في الإنترنت ولا أعرف في التكنولوجيا ولا أعرف في هذا كله، ضرني ولا ينفعني؟ أبدا والله، لن يقدم ولن يؤخر. سبحان الله، كم هم أولئك الذين لا يقرؤون ولا يكتبون، لكن كم قدرهم عند الله؟ أشعث أغبر ذو طمرين، لو أقسم على الله أبره. ضره؟ لا بالله ما ضره، أنه لا يعرف من الدنيا شيئا. فلا يضحكن عليك الشيطان، فلا يضحكن عليك وعليك الشيطان. والله نسمع كثير من مثل هذه القصص أنها بدأت بمحادثات بين الشباب وبين الفتيان. مرة من المرات كنت أريد إرسال رسالة إلى مكان بعيد عن طريق البريد الإلكتروني، تعطل جهازي في البيت، فكان لابد أني أرسلها في أسرع وقت. فذهبت لأول مرة إلى محل من محلات مقاهي الإنترنت. فماذا رأيت؟
رأيت الضياع بأم عينه. رأيت مجموعة من الشباب 4 أو 5 التفوا على جهاز واحد، 4 أو 5 التفوا على جهاز واحد، وفي ظني 4 5 فتيات على الجهاز الثاني المقابل. هذا يسب وهذا يلعن وهذا يقول عندك إياها وهذا يقول رد عليها وهذا يقول كذا، وانتشرت الفضائح بين بناتنا. أين الرقيب؟ أين الرقيب على هؤلاء؟ وأين الرقيب على أولئك من الطرف الآخر؟ أين أصحاب المقاهي حتى يراقبوا مقاهيهم ويعلموا أن مقاهيهم أصبحت أوكارا للفساد وضياعا للحياء والعفة والشهامة. الآباء والأمهات عن مراقبة بناتهم. إذا وضعنا إن كان ولا بد سنضع جهاز كمبيوتر في البيت، لماذا نضعه في مكان بعيد عن الأعين؟ لماذا نكون سبب في انتكاسة الفتاة ونكون سبب في انتكاسة الفتاة؟ إن كنا نحتاجها ولا بد، لماذا لا تكون في صالة البيت حيث الكل يستطيع أن يستخدمها على مرأى ومسمع من الآخرين، حتى لو فكرت نفسه أنه يزل أو يخطئ إن لم يستحي من الوارث يستحي ممن يرونه في ذلك المكان. لا تأمن على نفسك، من أمن فقط، من أمن على نفسه الفتنة فقط، من خفى أدلج ومن أدلج بلغ المنزل. ألا إن سلعة الله غالية، ألا إن سلعة الله الجنة. الالتزام الأجواف هو سبب السقوط. الالتزام الأجواف هو سبب السقوط. تكلمنا سابقا عن المظاهر وكيف يعتني بها كثير من الناس. المظاهر لا تقدم ولا تؤخر، المظاهر لا تقدم ولا تؤخر. وما جاء هذا الدين حتى يبين قيمة المظاهر، لكن حتى يزرع ويبني ما في الداخل. قال الله يوم تبلى سرائر وليس ظواهر. لا في قوله أشعث أبر، الظاهر أنه مطرود على الأبر، الظاهر أنه مطرود على الأبواب. لو سأل ما أعطي، لو شفع ما يشفع، لا قيمته بما وقر في داخله. لو أقسم على الله لأبره. اليوم صحوتنا تحتاج إلى إصلاح الداخل وليس إصلاح الظاهر. فالظاهر لا يقدم ولا يؤخر. الفراغ العاطفي للفتيات لابد أن يملأ، وهذا يملأ في الزيارات العائلية. أما ترون أن الزيارات العائلية أصبحت ضعيفة في حياتنا؟ أصبح الجلوس بين الأخ وأخته وبين العم والخال مع أقاربه أصبحت ضعيفة. ألك بالله وأنت وأنا ألسنا عندنا بنات أخت وبنات أخ؟ سبحان الله، البنت تتعلق بخالها، تتعلق بعمها، تتعلق بقريبها الذي هو محرم لها، يكون لها قدوة ومثال. فإذا لم تتعلق بمحارمها ستتعلق بمن؟ تمام الثقة أنها ستتعلق بالآخرين. سبحان الله، يوم أن ضعفت اتصالاتنا وتقطعت أرحامنا أصبحت فتياتنا تعيش خواء عاطفيا في داخلهن. وين نحن عن اجتماع الأسر كما كانوا يجتمعون في السابق بكل بساطة وبعيد عن التعقيد؟ الخال يجلس مع بنات أخته. من منا اجتهد على بنات أخته جعل لهن درس أو جعل لهن كلمة؟ وإلا نحن سبحان الله أصبحنا كعين عذاري كما يقولون، نسقي البعيد ونترك القريب. نهتم بمنكرات الآخرين ولا نهتم بالمنكرات التي تعج بها بيوتنا. نسعى لإصلاح بنت فلان وبنت فلان التي نراهن في الأسواق، ولا نسعى لصلاح بنت خالي وبنت عمي وأولئك الذين تربطني بهم قرابة. فكيف تسقط الفتاة إلا بسبب الفراغ العاطفي الذي لا يملأه إلا الأب أو الأخ أو العم أو الخال أو أحد محارمها. فإن لم تجد من يملأه ملأ صحيحا ستجد أولئك الساقطين على الشبكات وعلى القنوات. هذه الفتاة لابد أن تتفكر قبل أن تخوض هذا الوحل وهذا الغمار. هذا الذي على الطرف الآخر ماذا يريد منك؟ أين نعمة العقل قبل أن نخطو أي خطوات؟ هذا الذي على الطرف الآخر من الكمبيوتر أو من الخط الهاتفي ماذا يريد منك؟ لا يريد إلا قضاء حاجته. أحد الذين اشتهروا المعاكسات يملكن ويسرى يقول
أراد يتزوج وضعي هذه الكلمات في أذنيك. أراد يتزوج فقال لصاحبه ابحث لي عن فتاة. قال ابحث لك عن فتاة؟ أنت تعرف كل الفتيات. قال هؤلاء لا يصلحن للزواج، هؤلاء ساقطات، هؤلاء لا يصلحن للزواج، هؤلاء ساقطات. فهذا ما ينظر الشباب لمثل هؤلاء. تتفكري قبل أن تخطي مثل هذه الخطوة أنك ستكوني في نظرهم ساقطة، أنك ستكوني في نظرهم ساقطة، لا تصلحين إلا للذة ومتعة ساعات أو دقائق أو لحظات، فلا تسقطي في مثل هذا. ثم بعض الناس عنده يا إخوان حب استطلاع، بعض الناس عنده حب استطلاع. تعالوا نكتشف الانترنت، تعالوا نكتشف المحادثات، تعالوا نكتشف مثل هذه الأمور الخفية. فلا يلبث بحب استطلاعه أن يسقط مع الساقطين، لا يلبث بحب استطلاعه أن يكون مع الساقطين. قلت لكم يا إخوان والله ما ضرني أني لا أعرف في الكمبيوتر شيء، لا من قريب ولا من بعيد، لكن ضرني أني أكون على استقامة ثم أنتكس مع المنتكسين. ضرني أني أكون على نور ثم أخرج من النور إلى الظلمات. فلا يجرنك الشيطان إلى مثل هذه الخطوات. وهذه قصة من قصص. أحدهم قلت لكم نمرض، كلنا يمرض. الإيمان ما بين ارتفاع ما بين انخفاض. مرة الإيمان في قوة ومرة يضعف الإيمان. لكن إذا ضعف الإيمان لا بد من مراجعة الحسابات. إذا لم نطلب العلاج مبكرا سيأتي وقت يستفحل المرض ولا ينفع العلاج. اتصل علي، أعرفه تمام المعرفة. سبحان الله، يثبت من حوله بثباته. وكان يشتكي من الأزمات والفتن وعدم استجابة الشباب. كنت أصبره وكان يصبرني. هو يعمل في منطقة وأنا أعمل في منطقة، لكن لا تخلو بيني وبينه الاتصالات ما بين حين وحين. يسمع من أخباري وأسمع من أخباره. فماذا حدث؟ الذي حدث أنه نقل إلى منطقة نائية. في المنطقة النائية بعيد عن الأسرة، بعيد عن العيال، بعيد عن الحضارة وبعيد عن المجتمعات. البيت غرفة يسكن فيها مكان عمله ثم يرجع إليها. في مسجد، في من أراد أن يرتبط بإخوانه وينطلق من المسجد ينطلق، ومن أراد يعتكف على قراءة أو كتابة له أن يفعل، ومن أراد أن يعتكف على شاشات أو قنوات. الخيارات موجودة، الخيارات كلها موجودة ولك الخيار. إن هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. انقطعت أخباره عني بعد أن انتقل إلى تلك المنطقة النائية. أسأل عنه يقولون بخير، الظاهر أنه بخير. ثم في صباح أحد الأيام والله ما أنساه يا إخوان، اتصل يبكي، اتصل باكيا. قلت ما الخبر؟ قال أنقذني فأنا على وشك الهلاك. لم يبق من استقامتي إلا المظهر. قلت ما الخبر؟ قال هذا الانترنت كيف أتيت بجهازي إلى غرفتي ثم تماديت، جبت الويب كام هذه يا إخوان زي الكاميرا الصغيرة، تضعها فوق الكمبيوتر وتصبح المحادثة صوتا وصورة، تصبح المحادثة مع الطرف الآخر صوتا وصورة. سبحان الله، هذا الجهاز، هذا الكاميرا نستطيع نستخدمها استخدام صحيح. عندك أقارب يعيشون في مكان بعيد، تستطيع بأقل التكلفة عن طريق جهاز الكمبيوتر أن تتصل بأهلك هناك وأنت بعيد وهم بعيدون، وتتكلم معهم وتضحك معهم. لكن الذي حدث أننا نسيء استخدام الأشياء، والتطور لن يقف. أنا ما أستطيع أوقف التكنولوجيا عن التطور. أنا ما أستطيع أقول لهم خلاص لا تخترعوا جهاز في كاميرا أو جهاز فيديو. التكنولوجيا ستجعلني أنا وأنت في الخلق وستمشي إلى الأمام. لكن المطلوب كيف نربي أنفسنا، كيف نستخدم هذه الأجهزة، كيف نطورها ونؤسلمها تكون أجهزة تنفع الإسلام وتنفع المسلمين. سبحان الله، يقول بديت أتمادى
بديت أتمادى ووضعت هذه الكاميرا وانطلقت محادثاتي مع فتيات من مشارق الأرض ومن مغاربها حتى وصل الحال إلى تعري والعياذ بالله، حتى وصل الحال إلى تعري والعياذ بالله. فأصبحت لا أصلي في المسجد شيئا فشيئا حتى تركت الصلاة، فلم يبقى من التزامي إلا المظهر. قلت يا فهد أدرك نفسك، قلت أدرك نفسك. قال العلاج أخرج هذا من دارك، أخرج هذا من دارك وارجع اقرأ القرآن وارجع إلى الله مرة ثانية، تخلص من سبب المرض. قال صدق سأتخلص منه بإذن الله. قال واللي عندي في البيت؟ قلت اللي عندك في البيت حطه في غرفة النوم أنت وزوجتك بين أبنائك، لا تخلون خلوة مثل هذه وأنت تعلم أنك تسقط مع الساقطين. ليش تخاطر بدينك؟ في أغلى من الدين يا إخوان. تأمل في قوله اللهم احفظني في ديني، اللهم أصلح لي ديني. لماذا يتساقط الشباب؟ ما تدري أن ثمن الثبات غالي؟ أما تدري أن ثمن من شاشات وقنوات؟ ماذا استفدت من كاميرات ورأى من هنا وهناك؟ استفدت شيء؟ اسأل صاحب كل شهوة ماذا استفاد بعد شهوته؟ وأين لذة الشهوات؟ ذهبت وبقت المرارة والحسرة والندامة. لكن اسأل أهل الطاعات، أين ثمراتها أمام أعينهم؟ قال شيخ الإسلام رحمه الله إذا عملت طاعة كور يجازي في الحال، يجازي المقتل على إحسانه في الحال. هذا غير ما ادخره له يوم القيامة من المثوبة والإحسان. قلت العلاج بسيط، تخلص من هذا وابدأ ارجع إلى المسجد، ارجع إلى الصلوات، تخلص من كل هذا. قال صدق. وانتهت المكالمة بيني وبينه على أنه يتخلص من هذا ويبدأ يستقيم في صفوف المصلين. هذا هو العلاج. تظنون أن صاحبي أخذ بالعلاج؟ لا، تمادى صاحبي في غيه واستحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله. انقطعت الاتصالات مرة ثانية. والله يا إخوان أني أخذت أتصل عليه بعد مصيبته وشكواه التي شكاها. أريد أتطمن هل أخذ بالعلاج، هل فعل ما قلنا له؟ وصدق الله حين قال ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم يسمعون لكن لا يعون ما يسمعون. انقطعت الاتصالات بيني وبين أن الله يرده إلى الحق. ثم دارت أكثر من سنة وتركت الوظيفة. تركت الوظيفة ثم ذهبت إلى زيارة أصحاب الوظيفة. فماذا رأيته هنا؟ رأيته حليقا أسود الوجه، أقسم بالله يا إخوان بعد أن كان وجهه يشق بالنور رأيته حليقا أسود الوجه، تنبعث رائحة الدخان الكريهة من ثيابه ومن فمه ومن كل شيء فيه. اصفرت أسنانه واسودت واصفر شعره وأصبح منظره كريها والعياذ بالله. قلت شاهد هذا أنت؟ قال الله المستعان. قال الله المستعان. والله إني بكيت في داخلي وأنا أرى ذلك المنظر. بعد النور ذلك السواد وبعد الهداية تلك الغواية. أسألك بالله هل كانت تلك الشاشات والقنوات والإنترنت تستحق هذا؟ لموضع صوت أحدكم في الجنة خير من الدنيا وما فيها. يؤتى بأتعس إنسان عاش على وجه الأرض من أهل الجنة فيغمس في الجنة غمسة فيقول الله له عبدي رأيت بؤس قط؟ قال والله ما رأيت بؤسا قط من غمسة واحدة في الجنة. ليش ما نمني أنفسنا؟ ليش ما نمنيها ونذكرها بمثل هذا الأجر العظيم؟ ويؤتى بأكره أهل الأرض من أهل النار فيغمس في النار غمسة واحدة فيقول الله له رأيت نعيم قط؟ يقول والله ما رأيت نعيما قط. فيا بائعا هذا ببخس معجل كأنك لا تدري فلا سوف تعلم. إن كنت لا تدري فتلك مصيبة وإن كنت تدري فالمصيبة أعظم. هذا من خبر صاحبي. أما الخبر الأعظم فداعية من الدعاة. إخوان
أيضا استهان بمثل هذا الأمر، شاشات وإنترنت وقنوات. اسمع ماذا يقول أصحابه عنه. كان يحدثنا عن الإنترنت وفوائدها في خدمة الدين وإقامة الحجة على اليهود والنصارى والمبتدعين. ثم رأى الشباب من حماسه واندفاعه يقولون له، فقلنا نسأل الله أن يفتح عليك فتحا مبين. لا شك يا إخوان أنها وسيلة من وسائل الدعوة إذا عرفنا نستخدمها الاستخدام الصحيح. فمرة من المرات ونحن جلوس هنا أتانا سؤال من القطب الشمالي. سبحان الله كيف ربط الانترنت مشرق الأرض بمغربها. لكن كما قلت لكم مصيبتنا إساءة استخدام الأشياء وعدم استخدامها الاستخدام الصحيح. أول المشاهد، يلا احسب معي المشاهد. المشهد الأول كان يحدثهم عن الانترنت وفوائدها الجمة في خدمة الدين وإقامة الحجة. يقول صاحبنا وكنا من حوله نتعجب من حماسه واندفاعه ونقول اللهم وفقه واحفظه من أوحال الإنترنت. المشهد الثاني صاحبنا أمام شاشة الكمبيوتر يتصفح أحد محركات البحث، ثم ظهرت في إحدى الصفحات في زاوية من صفحاته دعاية لموقع إباحي. غض بصره، هذا الإيمان قوي، غض بصره واقشعر جلده وانتفضت أعضاؤه. أغلق المتصفح وأغلق الجهاز وقام وهو خائف على دينه يطلب الله المغفرة والثبات. جاء الشيطان افتح الجهاز، اترك هذا وافتح الجهاز وانشغل بما كنت تنشغل فيه. مرة ثانية فتح البريد الإلكتروني فإذا برسالة بعنوان مغري، فتحها إذا هي عنوان لموقع إباحي. يا إخوان يتقصدوننا. هذه الشركات تعرف أسماءنا، تعرف أن فلان عبد الله وأن فلان محمد. هكذا غزونا عن طريق نشر الفاحشة والرذيلة. هم يعرفون أن لا دبابة ولا مدفع تقف أمام هذه الأمة، لا دبابة ولا مدفع تستطيع أن تقف أمام هذه الأمة. فالتاريخ يشهد على طول المواجهات لم يستطيعوا أن ينتصروا علينا انتصارا حاسما في أرض المعركة، لكنهم تفكروا أن يدفعوا الدبابات ما تقارهم، لكن تقارهم كأس وغانية. في قصة بلعام ايش سلط على بني إسرائيل؟ قال ارسلوا النساء في أجمل حلة وأجمل زينة ولا تمتنعن امرأة ممن يريدها. فلما دنا سلط عليهم الطاعون فهلك منهم أكثر من 70,000 في لحظات بشؤم المعصية. المشهد الثالث صاحبنا يقوم بإلقاء نظرة على بريده الإلكتروني ثم تقع عينه على رسالة تحمل اسما صارخا، يفتحها فإذا فيها رابط لموقع جنسي. يقرر صاحبنا أن يقوم بإبلاغ المسؤولين حتى يتم حجب الموقع، لكنه يقول سوف أتأكد وأرى بعيني هل هو موقع إباحي أو غير إباحي. إن كان هذا يحتمل أني أرسل اسمها مدينة الملك عبد العزيز لمنع المناظر ومنع المواقع الإباحية. ثم يدق خطر الناقوس في أذنه، لا تفتح لكنه لا يستجيب. رأى المنظر لكن لم تكن هناك نفس القشعريرة التي كانت في المرة الأولى، لم تكن هناك نفس القشعريرة ونفس ردة الفعل التي كانت في المرة الأولى. المشهد الرابع هو يقوم يتصفح هذه المواقع السيئة. ليش؟ يقول عشان أتأكد هل هي مواقع إباحية حتى أقوم بإنكارها. فمن موقع إلى موقع وهو ينكر، لكنه بدأ يتلذذ بقضية النظر، والعين تزني وزناها النظر. مع الوقت القشعريرة التي كان يستشعرها بدأت تذهب. هو ينكر لكنه كان يتصفح، وبدأ الإيمان يضعف شيئا فشيئا. المشهد الخامس صاحبنا يقوم بإضافة هذه المواقع إلى
قائمته المفضلة، يقوم بإضافة هذه المواقع إلى مواقعه المفضلة، فهو قد اكتشف طريقة جديدة الآن. حتى لو أخبر أولئك الذين يحجبون هذه المواقع عند طريقة جديدة، هو يستطيع يدخل لهذه المواقع سواء حجبت أو لم تحجب. استمر صاحبنا على هذه الحال أيام وشهور، ويمكث أمام هذه الشاشات لمدة ساعات. كان يقوم الليل، لكن قيام من لون آخر، من لون آخر، قيام لونه أحمر بين أجساد العرايا وأجساد الفاسقات. المؤذن ينادي لكن لا يجيب. ايش تتوقعون من واحد يجلس 5 ساعات أو 6 ساعات طوال الليل أمام شاشة الإنترنت؟ تعب وإرهاق. قبيل الفجر يتسلط عليه الشيطان فينام عن المكتوبة، ولا يقوم إلا بعد العصر، يقول في نفسه الله يعيننا على جمع الصلوات، الله يعيننا على جمع الصلوات. بدأ الأصحاب في المسجد يتساءلون أين فلان بعد أن كان من أهل صلاة الفجر وباقي الصلوات؟ أين هو؟ لا نراه إلا ما ندر. قال أحدهم ربما كان مسافرا، فقال الآخر لا، رأيته إنه موجود، رأيته إنه موجود. فقال آخر ربما كان مشغولا. فكلموا أخاه فأخبرهم بالخبر، صاحبكم قد تغير، صاحبكم ليس بصاحبكم، وصاحبكم قد تغير، فيقرر زيارته. قرر الصادقون من يحملون هم إخوانهم أن يزوروه يذكروه لعله يرجع إلى ما كان عليه. طرقوا الباب، وقع أقدام متهالكة، صاحبنا يفتح الباب، عيون حمراء، وجه شاحب، وبدل أن يستقبلهم كلمهم بكل غضب. ماذا تريدون؟ كلمهم بكل غضب. ماذا تريدون؟ اذهبوا عني ولا تطرقوا بابي مرة ثانية. استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله. أولئك حزب الشيطان، ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون. المشهد الثامن، بطلنا يعيش حالا غير حاله، طموحات دنيئة، اهتمامات تافهة. بعد أن كان همه إخراج الناس من الظلمات إلى النور، أصبح هو من الذين يعيشون في الظلمات. بعد أن كان على شاطئ البحر ينتشر الغرق، أصبح مع الغارقين. أما أصحابه فبدأوا يدعون له، وآحدهم يقول هذا الإنترنت ما جاب لنا لم يأتي لنا إلا بالبلاوي. وآخر يقول الله المستعان، الآن عرفنا كيف يتساقط المتصادقون. والثالث يقول اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. وصاحبنا أصبح حديث الشارع، بعد أن كان قدوة للشارع أصبح مثلا سيئا للساقطين. كيف بدأت بخطوة. وهكذا كثير من الشباب يمرضون، لكنهم لا يبادرون بطلب العلاج. في زمن الفتن لنا أخلاق، في زمن الشهوات والمغريات لنا أخلاق لابد أن نتخلق بها. إذا فقدناها سقطنا مع الساقطين. كما أن للرخاء أخلاق، كذلك للشدة أخلاق ومواصفات لابد أن نتصف بها. يقول لما جاء عدي بن حاتم إلى عمر رضي الله عنه وهو مع وفد من قومه، يقول عدي فجعل عمر يدعوهم رجلا ويسميهم. فقلت يا عمر ما تعرفني؟ قال إلا بلى أعرفك، وكان قد سبق قومه بالإسلام. قال بلى أعرفك، أسلمت إذ كفروا وأقبلت إذ أدبروا ووثبت إذ غدروا وعرفت إذ أنكروا. فقال عدي فلا أبالي أبدا. إذن بعد هذه المحاسن وهذه الصفات التي ذكرها عني عمر فوالله ما أبالي أبدا. هذه جوانب الشخصية المسلمة. إذا انتكس المنتكسون، إقبال إذا أدبر من أدبر، ووفاء حين الغضب، ومعرفة حين الإنكار. حين تضعف وكلنا يضعف، كن صادقا مع نفسك.
حين تضعف وكلنا يضعف، كن صادقا مع نفسك واشتكي الضعف إلى الله. إليك أشكو ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني إلى الناس. الجأ إلى الله صادقا، الجأ إلى الله صادقا، فأنت على خطر، فأنت على خطر. يقول أبو ذر للنبي صلى الله عليه وسلم: أرأيت إن ضعفت عن بعض العمل؟ أرأيت إن ضعفت عن بعض العمل فماذا أفعل؟ قال: كف شرك عن الناس فإنها صدقة منك على نفسك. فدله على عمل يعمله حين الضعف. تمسك. وسأقول لك في آخر الكلام: صلاتك صلاتك، وستعرف كيف أن الصلاة هي طريق النجاة. وأنت تسير على الطريق أحذرك من سهام إبليسية، أحذرك من سهام إبليسية شيطانية قد تصاب بها وأنت لا تشعر. أولها العجب، إعجابنا بأنفسنا. هذا أول خطوة في طريق السقوط والانتكاس. والعجب فضيحة وزلل. فما زال القدماء يقولون عن فلان: إن العجب أخذ برجله فزل، إن العجب أخذ برجله فزل، كمن يهمل النظر في السوق إلى موضع قدمه، لا يلبث أن يسقط في حفرة أو تزل قدمه على قشرة موت، أو يتعثر بحجر مرمي على جانب الطريق. فماذا تنفعه النصائح بعد أن انفلق رأسه؟ لا تنفعه النصائح بعد أن انفلق رأسه. يقول الشافعي: من سام بنفسه فوق ما يساوي رده الله تعالى إلى قيمة. من سام بنفسه فوق ما يساوي رده الله إلى قيمته. السهم الثاني، قال سفيان: فإن لم تكن معجبا بنفسك فإياك أن تحب محمدة الناس. إن لم تكن معجبا بنفسك فإياك أن تحب محمدة الناس. ومحمدتهم أن تحب أن يكرموك بعملك ويروا لك شرفا ومنزلة في صدورهم. تحب أن تكون لك مكانة بينهم. سبحان الله، من هو عبد الله بن المبارك؟ الزاهد العابد العالم بكل فن من الفنون، ما ذكروا علما إلا وابن المبارك له باع طويل في هذا. سبحان الله، ورد على ماء يسقي مرة من المرات، فإذا بزحام شديد والناس تدافع، فدفعوه يمنة ويسرى، فقال: الله أكبر، ما العيش إلا هكذا، أنك لا تعرف، والله ما العيش إلا هكذا، أنك لا تعرف. وما ضرك أنك لا تعرف من الناس، لكن يعرفك الله. ولا تحسبن الذين يفرحون أن يحمدوا بما لم يفعلوا، فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب. فهذا ليس بمعجب بنفسه، لكن يحب أن يحمده الناس بأشياء هو لم يفعلها. يرى أن له شرف على الناس، ويرى أنه لابد أن تكون له منزلة بين الناس. قال سفيان: وصرع هذا السهم كثيرون، وكل ممدوح أدرى بما بين جنبيه، لو ادكر، لكنه ينسى فيغتر ويعرض عن الناصحين. إن لم تعرف معنى هذا السهم فاسمع الفضيل يبين لك ذلك. قال: إن من علامة المنافق أن يحب المدح بما ليس فيه، ويكره الذم بما هو فيه، ويبغض من يبصره بعيوبه. صدقوني كما قال هو: لولا ستر الله علينا لاتضحنا. يقول خالد بن صفوان محذرا من هذا: إن أقواما غرهم ستر الله وفتنهم حسن الثناء، فلا يغلبن جهل غيرك بك، فأنت أدرى بنفسك. ثم السهم الآخر: الأعظم من حب المدح تزكية النفس. الأعظم من حب المدح تزكية النفس. لذا قال الله: فلا تزكوا أنفسكم. ولما سئل رباح بن قيس عن سبب فساد الأعمال قال: حمد النفس ونسيان النعم. لماذا سقط القصيمي؟
لأنه أعجب بنفسه وبدأ يزكيها، وكان يقول أنه هو أعلم من على وجه الأرض. وسهم غريب رمى به إبليس كثيرون وهم لا يشعرون، تمكن منهم العجب ويرون اتضاح أمرهم، فما إلى ماذا يلجؤون؟ قال يلجؤون إلى ذم أنفسهم أمام الغير، يلجؤون إلى ذم أنفسهم أمام الغير، ظنا منهم أن الذم سيؤدي إلى اعتقاد العجز. والله الله يرحمنا برحمته، ما عندنا لا قيام ولا عندنا الأطياء ولا عندنا كذا. يذم نفسه في المجالس، يقلل من شأنها كأنه يرفعها. ما درى أن التواضع منحة ربانية، ما درى أن التواضع منحة ربانية، لا افتعالا يفتعله الناس، إنما التواضع يتنزل على من يعلم الله حفظ توجهه. وقد فضح الحسن البصري أمثال هؤلاء، قال من ذم نفسه في الملأ فقد مدحها، من ذم نفسه في الملأ فقد مدحها، وذلك من علامات الرياء. وسهم أخير أحذرك منه، وسهم أخير وقع فيه أيضا كثير من الناس، بعضهم يلجأ إلى ذكر عيوب أقرانه، بعضهم يلجأ إلى ذكر عيوب أقرانه الآخرين، يرمي فلانا بالسذاجة ويرمي فلانا بالدنيوية، وآخر يقول عنه كسلان، وآخر يقول عنه همته دنية. ما درى أن هذا طريق لسقوطه هو، ما درى أن هذا طريق لسقوطه هو. قال الفضيل إن من علامة المنافق أن يفرح إذا سمع بعيب أحد من أقرانه، من علامات المنافقين أنهم يفرحون بعلامات سقوط الآخرين. الأسباب المعينة إيش أعظمها يا إخوان؟ الدعاء. سبحان الله، كثير يأتوننا بمشاكل نقول لهم ادعوا الله، يقول لي غير هذا، في أعظم من الدعاء. إلى الآن نستهين بقضية الدعاء يا إخوان. الدعاء لجوء إلى الله، الدعاء أعظم العبادة، الدعاء افتقار وذل وانكسار بين يدي الله. يا مقلب القلوب صادقا، الدعاء الصادق ليس الدعاء الساهي واللاهي. ادعو الله صادقا أنك تثبت بإذن الله. والله لو أراد لك أهل الأرض ضلالا ما ضلوك إذا أراد الله لك هداية، ولو أراد الله لك ضلالا والله ما هداك كل من في الأرض أجمعين. إذا الجأ إلى من بيده ملكوت السماوات والأراضين، يثبت من يشاء ويضل من يشاء، يضل من يشاء ويهدي من يشاء. إذا الدعاء الصادق، ردد صباح مساء يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. ثم الصحبة الطيبة، الصحبة الطيبة. والمرء على دين خليله، لكن اختر من الرفقة أصحاب الهمم العالية، اختر من الصحبة أصحاب الهمم العالية. بعض الأصحاب ما ينفعون، قد لا يضرون لكنهم لا ينفعون، لا أصحاب علم ولا حرص على الطاعات، بل أهل مباحات وانشغال في الملهيات. نعم على خير، لكن خيرهم لا يقدم ولا يؤخر. إذا صحبت القوم فاصحب خيارهم ولا تصحب أرداهم فتردى مع الردي. البعد عن كل صحبة سوء ولو كانوا من الأقارب. قالت لي إحداهن زوجي من أحسن الناس استقامة، ثم انتقلنا إلى هذه المنطقة وبدأ يعاشروا أقاربه أهل ضلال، شاشات وقنوات، بدأ يجاملهم حتى انتكس، بدأ يجامل أقاربه على الشاشات ويجلس معهم. تقول كنت أحذره، يقول هذا الأقاربي أقاربك، والله الله ما أمرك أنك تجلس معهم على منكراتهم، ولو كانوا أقرب الناس إليك، ولو كان أمك وأبوك وكانوا على ضلال، الله أمرك بالإحسان والابتعاد عنهم. لأن
لأن الدين غالي. ثم من الأمور المهمة الاعتناء بكتاب الله، وهذا عندنا فيه تقصير. الشاب له على طريق الاستقامة سنوات لا يحفظ المفصل ولا يحفظ البقرة آل عمران، إذا بماذا تتغنى وبماذا تناجي الله تبارك وتعالى إن لم يكن بكلامه؟ لا تعتذر تقول لي أنا الحفظ عندي صعب، لا، القضية صدق مع الله وتوجه إلى الله بالدعاء على أن يعينك الله على أي أمر من الأمور. ذكرت لكم قصة الشيخ يحيى اليحيى، يقول إخواني كلهم حفاظ يحفظون كتاب الله ويحفظ القرآن من بعد يوم، مصحفه لا يفارق، عنده دكسل يروح المزرعة فيها، يقول المصحف على الطبلون مفتوح، يغدو ويروح مصحفه قدامه، يقرأ القرآن ذهابا وإيابا وفي مزرعته وفي كل مكان. جعل عنده هدف أنه يتم حفظ كتاب الله، وقد تجاوز 60، فلما بلغ عمره 62 سنة أتم الحفظ. يقول لنا الشيخ حفظه الله منذ فترة مضت كانت في زيارتنا، يقول بعد أن روى لنا قصة أبيه، يقول كنت أنا وإياه في الحرم منذ أسابيع مضت، يقول أقسم بالله بعد صلاة الفجر جلسنا أنا وإياه مراجعة، قرأ علي 5 أجزاء ولا غلطة، قرأ علي أبي 5 أجزاء لم يخطئ خطأ واحدا. كم عمره؟ لا تعتذر بالعمر، 62 سنة أتم الحفظ ثم بدأ المراجعة، فلا تعتذر بالعمر. تعرف سلطان العلماء؟ كلنا يعرفه، العز بن عبد السلام. متى بدأ بطلب العلم؟ بعد 40. رأى رؤيا وتكررت الرؤيا تقول له أنت لابد أن تطلب العلم، تكررت الرؤيا أنت لابد أن تطلب العلم، فانطلق يطلب العلم بعد 40 حتى أصبح سلطان العلماء. حط لك خطة خماسية. تعال حنا ما نتكلم عن اليوم وبكرة، أنا ما أتكلم معك عن اليوم وبكرة. حط عندك خطة خماسية. أهل الدنيا يخططون للدنيا خماسية، تعال أنا وأنت نخطط خطط خماسية. سبحان الله، قال لي أحدهم أنا نويت وقررت. قلت وش قررت؟ قال قررت أحفظ كل يوم آيتين. قلت حق قرار، فقليتها أنا، لكن رحم الله امرئ عرف قدر نفسه. هو عرف الإمكانيات، عرف الوقت المتاح، ثم انطلق بالقرار الذي قرره. ما تلاحظون أننا نقرر قرارات ثم ننكثها كثير؟ ما عندنا التزام، لذلك ما نصلح ندير أعمال اللي به لا يصلح أن يدير أمر. أنت تريد تدير أمر بشرية وإخراج ناس من الظلمات إلى النور، فكيف إذا قررت مع نفسك لا تلتزم؟ كيف تريد أن تجعل الآخرين يلتزمون؟ سبحان الله، أنا تقليتها، لكن هو عرف قدر نفسه. أنا نسيت أن بعض الآيات أطول مما تتصور. آية الدين كم صفحة؟ آيات سورة المائدة الآية نصف صفحة يا إخوان. انطلق صاحبي بالقرار الذي قرره، التقيته بعد أشهر، قلت ها يا أبو آيتين؟ قال أبشرك حفظ 10 أجزاء. أبشرك أتممت حفظ 10 أجزاء. صار على الطريق فوصلوا. أنا وأنت ليش ما نحط مخطط؟ لماذا لا أقول بعد سنة، بعد سنتين، بعد 3 أريد أصنع كذا، أريد أصنع كذا؟ سبحان الله. الدفتر الصغير يا إخوان والإنجازات أمر مهم. إيش الإنجازات اليومية؟ إيش الإنجازات الأسبوعية؟ إيش الإنجازات الشهرية؟ إيش الإنجازات السنوية؟ إيش أريد أحقق في الشهر؟ ما أقول لك اقرأ كل فنون العلم، خصص كل شهر تقرأ كتاب، تقرأ الشهر هذا في العقيدة، اقرأ الشهر اللي بعده في السيرة، اقرأ الشهر اللي بعده، ستجد مع الوقت أن لديك حصيلة علمية كبيرة. لكن يبدأ بعضنا قطع في طريق الالتزام سنوات إلى الآن ما بدأ. متى ستبدأ؟ سوء الخاتمة والعياذ بالله. ثم بدل الصحف والجرايد والمجلات. ثم تذكر أن لك عدو عنده هدفه إسقاطك وإيقاعك في النار، فلا يضحكن عليك هذا العدو. ثم احرص على النوافل، فإنها تدعم الفرائض من صلاة وعمرة وصيام. واجعل لك وردا من الأذكار لا تفرط فيه في الليل ولا في النهار. قلت لك صلاتك إذا انفرط عقد الصلاة
فأنت في عداد المفقودين. قال لي أحدهم أعرفه الآن ممن يشار إليه بالبنان، أعرفه ثقة من الثقات ومن أحسن طلاب العلم في المنطقة. يقول مرت علي فترة بدأت عقد الالتزام تنحل عقدة، وأنا كل يوم أرى نفسي أضعف وأرى نفسي أنحدر، فلم يبقى إلا صلاتي، لم يبقى من التزامي إلا صلاتي. وأنا أعرف، يقول أعرف أنه إذا انحلت عقدة الصلاة خلقت مع الهالكين، فألجمت نفسي إلجاما، أريد أرجع إلى ما كنت عليه. يقول فألجمت نفسي إلجاما، ما يقول الله أكبر إلا أدخل المسجد وأنا أشعر في داخل نفسي أني من المنافقين. يقول والله جبرت نفسي جبرا أنها لا تتخلف عن الصلاة، وأجبرها على 4 قبل الظهر و4 بعدها، وأجبرها على تكبيرة الإحرام، فما لبثت أن عدت وأحسن مما كنت، فما لبثت أن عدت حتى أصبحت أحسن مما كنت. إيش يريد منك الشيطان؟ أن تترك الصلاة. إذا تركتها انقطعت صلتك بالله. إذا انقطعت صلتك بالله فلا تلومن إلا نفسك، لا تلومن إلا نفسك، فتمسك صلاتك. اللي يصلون كثير لكن الحريصين قليل. أهل تكبيرة الإحرام الصف الأول قليل، أهل تكبيرة الإحرام الصف الأول قليل. هؤلاء القليل هم اللي يغيرون الواقع، وهؤلاء من الصعب أن ينتكسوا أو يرجعوا مع المتراجعين. ليه؟ لأن الصلاة ثبات، لأن الصلاة سر من أسرار الثبات. لن تعرف هذا إلا إذا حرصت وكنت من الحريصين. لن تكتشف سر الثبات في الصلاة إلا إذا كنت من أهل الصف الأول من الصفوف تكبيرة الإحرام. وإن فاتتك مرة أو مرتين ألجمتها مرة ثانية وأجبرتها على مداومة الصف الأول وتكبيرة الإحرام. إيش كانوا يقولون إذا رأيت الرجل تفوت تكبيرة الإحرام؟ عجل شو يسوون فينا؟ لو رأونا لرأوا عجب العجاب. إذا كان ضميرك ما يأنبك وأنت تصلي في الصف الثاني وتفوتك الركعة الأولى والركعة الثانية والثالثة وضميرك ما يؤنبك، فاعلم أن في الالتزام خلل. لو أسألك بالله، لو ورقة هم 500 طاحت من محفظتك تستشعرها ولا ما تستشعرها؟ لا نكذب على أنفسنا، فتبحث عنها في كل مكان. يا مفلان محفظتي فيها 500 ريال كذا. والله لتكبيرات الإحرام أغلى من آلاف الريالات، والله لتكبيرات الإحرام أغلى من آلاف الريالات. كم من أهلها ستستشعر قيمتها. عمر مرة من المرات فاتته صلاة العصر، انشغل في مزرعة من مزارعه، فقال ألهتني عن صلاتي هي والله عطية في سبيل الله، ألهتني عن صلاتي والله هي وقت في سبيل الله. فأي شيء يشغلك عن صلاتك وعن طاعة ربك فلا قيمة له. أريدكم تلاحظون اليوم مع أننا نعيش أزمة أخلاقية بين المسلمين. قال لي أحدهم منذ أيام قلت حق هندوسي في سوق الغنم، هندوسي يبيع في سوق الغنم، قلت له ليش ما تسلم؟ قال وش أسلم؟ كلهم غشاشين اللي هنا. صح يا إخوان؟ قال وش لا أسلم؟ كلهم مسلمين وغشاشين. سبحان الله. وش اللي صدق؟ أخلاقنا صدته عن الالتزام في الدين. فإلى متى نصد الناس؟